Yo, bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. De ma part, je vais très bien, الحمد لله. Donc voilà, هاد la vidéo ان شاء الله غادي نتلاقى مع un ami بحال خويا الكبير. Donc كنت كنهضر معاه مؤخرا وكانوا الناس كيسولوني على ال plan ديال الناس اللي تيقراو M2 و اللي تيبغيو العام الجاي ما تيعرفوش يديروا APS ولا يديروا un autre master باش يجلسوا يقلبوا على خدمه. Donc انا سولته معاه، هو déjà كان قرا هنايا، خدا ماستر ديالو ولقى خدمه en même temps، وكان عطاني واحد l'astuce. Donc انا غادي نشوفوها اليوم ان شاء الله. Donc هو السلام عليكم، hello everybody. Donc تكونوا شفتوه، المهم déjà les abonnés ديالي راه عند زهير. Donc راه درنا pas mal de trucs ensemble، وان شاء الله مازال جاي الجديد، راه جاي شي حاجه vraiment كبيره كبيره بزاف. Donc غير ساينونا ال week-end، ان شاء الله غتكون شي حاجه مزيانه. Donc voilà، اليوم غادي نهضروا على هاد اللعيبه هذه اللي قلت لكم معنا. Donc زهير، donc بالنسبه للناس بالنسبه donc بعدا présenter راسك. السلام عليكم، زهير ادم، عندي قناه في يوتيوب سميتها زهير ادم. تندير فيديوهات مختلفين على السياحه هنايا في باريس وفي اوروبا، وفي نفس الوقت تندير تحديات وتندير des vlogs على الحياه ديالي هنا في فرنسا. لا. قلتي لا؟ لا. ولا لا. أنا خدام comme ingénieur en informatique هنايا في فرنسا. Voilà، donc كنتي جيتي études حتى نتايا و après الحمد لله لقيت خدمه وهذا. جيت قريت هنايا في ال domaine de l'informatique comme ingénieur d'études et développement، ودابا خدمت في هذا ال domaine هذا، تندير développement web. Donc كنتي قلتي لي ملي كنت ديتي الماستر ديالك باش تضمن le séjour ديالك عاودتي دفعتي؟ لا، انا نشرح لك. دابا ملي ساليت قرايه انا هنايا في فرنسا، بديت تنقلب على خدمه ياك، والوقت باش ت expira ليا ال titre de séjour كان عندي deux choix: soit نطلب l'APS. L'APS الا ما تعرفوش شنو هو، هو ان واحد un titre de séjour اللي تيخول لك انك تبقى هنا في فرنسا 6 mois، ولا وقيلا دابا ولات un an، هنا في فرنسا باش تقدر تلقى خدمه. وفي ذاك العام الا ما لقيتيش خدمه تيبقى لك choix واحد، خيار واحد، وانك ترجع بحالك للمغرب، زعما ت quitter territoire français. C'est obligé, c'est même pas un choix. و le choix الثاني اللي عندك هو انك تدفع الماستر ولا في une autre école d'ingénieur ولا une formation اللي غادي تعاونك انك ت renouveler titre de séjour ديالك. Donc داكشي اللي درت انايا، renouveler titre de séjour ديالي، درت ماستر. و في ذاك le moment فاش دفعت ال master، après quelques mois لقيت خدمه، و du coup بداك ال titre de séjour étudiant اللي كان عندي قدرت ندير changement statut. Voilà، l'astuce هي au lieu de فهمتيني دفعوا نيشان l'APS، testez دفعوا d'autres masters، اما M1 اما M2 كيما قال. Donc tentez la chance، جات هي هذيك، ما جاتش غتدفعوا APS، ما عندكم ما ديروا. Donc voilà, c'était l'astuce du jour. C'est mieux يدفعوا ال études، يدفعوا un master 1 ولا ماستر 2 غير باش ت renouveler titre de séjour، وهكا تيبقى لك واحد العام ولا. ودابا مع ولاو les titres de séjour pluriannuels، donc الا دفعتي للماستر 1 يقدروا يعطوك un titre de séjour ديال 2 ans اللي تقدر داك 2 ans راه كافي تمشي للمغرب تضرب des vacances ولا. Dépend les préfectures، كاين اللي تيعقل. Maintenant ولات partout. شحال زعما في plusieurs préfectures، je connais des gens اللي دفعوا وخداو titre séjour pluriannuel. واحد الحاجه خويا زهير، كنت سمعت ملي كنت سولت كنقلب على هادشي كنتي قلتي لي، كان قال لي واحد السيد، قال لي comme quoi الا مشيتي حتى درتي genre une formation ودخلتي قريتي فيها، كاين des préfectures ما تيخليوكش الحق تخدم حتى تسالي ديك la formation وت valider ها، عاد يمكن لك تخدم. Genre comme quoi. C'est faux, c'est faux. N'importe qui، غير تلقى اي واحد غير تلقى خدمه زعما ديال temps plein 37 heures في واحد le domaine qui est demandé، زعما comme l'informatique ولا l'industrie ولا هذا. كما قلت لكم، الا كنتو دفعتو وبغيت الخدمه في واحد le domaine qui est demandé، اللي la France عندها واحد le besoin، بحال ال domaine ديال l'informatique، ال domaine ديال l'ingénierie، c'est très demandé، donc تقدروا تخدموا facilement. حتى بالنسبه للناس ديال ال médecine يقدروا يخدموا. شنو كاين عاوتاني comme domaine؟ في ال commerce et tout. في commerce، في l'architecture. Donc كاع هاد les domaines هادو sont très demandés هنا في فرنسا وكاين un besoin، donc تلقاو الخدمة facilement، زعما هادي اكسبتاو لك changement statut facilement. C'est bien خويا زهير. يعني اي واحد زعما مزيان مزيان هادشي اللي تدير. Donc حنايا هنايا فهمتي، الحمد لله دزنا من واحد l'expérience. Donc le but ديال les vidéos ديال امير هو انه تيشارك معكم داك les expériences باش وحدين اخرين يستافدوا منهم وما يلقاوش problème. Donc voilà، زعما المعلومات يكونوا ان شاء الله غادي يفيدوهم. والا كانوا شي اسئلة وهذا مرحبا، زعما خليهم في التعليقات. N'hésitez pas de سميتو de visiter la chaîne ديال زهير. Donc زهير ادم غادي تلقاوها في la fin ديال la vidéo وفي la description تحت. عجبتكم la vidéo، ديروا un petit j'aime. Si vous êtes nouveau sur la chaîne، abonnez-vous. نشوفكم ان شاء الله في la vidéo prochaine. Et cliquez sur la cloche باش يوصلكم كل جديد ديال امير. Sur YouTube، commentez وغنجاوبكم ان شاء الله. نشوفكم la prochaine vidéo ان شاء الله. تشاو. بوم.